تحملتي؟ لك كيف لك قلب تأذيني؟ كيف إلي قلب أذيكي؟ لك أنا بعتبرك أختي كلبة، بعتبرك أختي. أنت بحياتك ما كنت أختي، ما تكذبي هيك، ولا كنت صديقتي. أنت ما بتعرفي تعيشري حدا لأنه أنت بس بتفكري بحالك. أنا بفكر بحالي، أنا اللي كنت أحميكي من كل شيء بيأذيكي يا كلبة. أنا اللي أعطيتك كل شيء بقدر عليه، اشتريكي بشوية مصاري، عم بتبيعي بنت خالتي كرمال شوية business، كرمال يفتح لك business. يا عيب الشوم عليكي، أنت وحدة حيوانة، الحيوان أحن منك. لك أنت قطعتي لي حياتي من أنا وصغيرة. أهلك كل مرة يقولوا لي كوني مثل بيان شاطرة، كوني مثل بيان حلوة، كوني مثل بيان مهذبة، بيان بيان بيان، كن كل شيء بيان وأنا مشي. لك نزعتي لي حياتي، حتى الشاب اللي حبيته أخذتيه مني، أخذتي كل شيء وطلع لي كل شيء، البيت، الحب، الولد، كل شيء. ليكي اسمعيني منيح، هلا فهمت شو القصة وهلا عرفت ليش شكلك هيك. عم بتقلديني، طلعتي بتغاري مني. يا عيب الشوم عليكي، ما فكرتي فيي، ما فكرتي بابني. لك أنا شو عملت لك؟ اللي بدك إياه كنت أعمل لك إياه. لك أنا ما بحياتي أذيتك. كيف لك قلب؟ أنت وحدة مريضة نفسيا، وإذا بخسر ابني بسببك أو بصير له شيء